مرحبا شباب بنات، معكم اترو. اليوم جبنا لكم ال mode الجديد الاخير، العمالقة مواجهة الاخيرة. مثل ما تشوفون squad معايا، يا ترى نقدر كلتنا ندخل داخل الهليكوبتر ونروح نواجه ونشاهد المواجهة الاخيرة بين العمالقة. مثل ما تشوفون يسار يم صورتي او شكلي هناك هليكوبتر لازم احمله، ويقول اتبع الناقله وشارك في مهام الاستكشاف للعثور على جودزيلا، ثم اشهد المعركة الملحميه وشارك فيها. مواجهة الاخيرة بين العمالقة الجودزيلا والميجا جودزيلا والكونغ. اتوقع لازم نحملها، ويا ترى انا وال squad كلنا نقدر لو انا بحدي ابقى. فانا متحمس كلش حبايبنا، خلينا ندوس متابعه ننزله وندخل. يلا ما هذا الشيء. متحمسين والله نشوف. ايه. اي والله. والله. متحمسين انا كلش. انا اول مرة اسمع بال mode انه اجى. ايه. لسه أنا مش عارف هذا كلش. اخر مواجهة الاخيرة. انا متحمس هسه احمله ولا يعني داخل، وما اعرف اذا انتم تقدرون تدخلوا معانا. مسوي الصورة واضح انه راح يشتبكوا بين بعض، يعني راح يدخل fight او شيء. ايه. إيه. هو يقول لك المواجهة الاخيرة انتهى، راح نعرف هذا ها. و fight. شنو إيه. الاقوى؟ ايه هيا، انا متحمس بس ما اتوقع تدخلوا معايا انتم همين. ها انتهى، يمكن باقي شوية. اطلعوا وارجع فوت. قلت صار بدأ اللعب. صندوق، ناخذ صندوق حبايبنا ونسوي هيك وابدأ. ما دخلتوا انتم مو؟ لا لا. امين انت سولو. اختفيت. انا اختفيت سولو ايه. ايه. okay انا متحمس، عرفت. متحمسين هم سولو والله. فقط حبايبنا تقدرون تدخلون. خلي نشوف اذا ناس معايا او طيارات. okay. هليكوبترات. Attention to all passengers, we are about to. حبايبنا مكتوب تحت بالعربي اللي ما يفتهم. We thank the Inhuman Labs and adventurers for providing us intel about this area. Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully. Hold on, the energy detection device is responding. Maybe our Okay. mission will end sooner than we expected. ما okay. Eyes at 1 o'clock. A large energy source has been detected. كبير الطاقة. Prepare to observe it up. استعدوا للمراقبة. هو هي الميجا الآلي. فرش. أوي. Something is wrong. قرش هذا لو شنو؟ شوف فوق يمين الرادار. آه. ويو الخياشيم. Drop the ناقل anchor and أمامنا. stand by. Oh God. اوه هذا ميجا. هو فجر السفن. What on earth is that? ميجا زيلا امين هذا اويلي. ول ول ول، هذا ليزر لو شنو؟ ليزر. هليكوبتر حيقصف، هو حيقصفوه. okay. Attention الهليكوبتر passengers. معك. إجا أمين. Emergency safety measures have been activated. اركض. Soldiers, هذا report to قرش your أكبر؟ stations. I لا هذا repeat, ميجا to جوزيلا your stations. الآلي. اجاك وربي It's on اجاك. the right wow. side. بلا توقع. شوف اوه. Code red. بسم الله يا Take ربي. cover. طلع يسار ثاني، طلع شيء يسار، عطوه يسار. loot. ايه. Permission شو granted. هذا؟ loot. تم منح الإذن. هو RPG. required to activate self-defense mode. wow. Everyone, take up arms and دمشنا. prepare for battle. عطوه ارمي بكيسي Watch احسن. out for those drones. Knock them down. وكله هذا هيتات نعم. كله هيتات. Pay attention Whoa. to the trajectory يابا of عنده missiles جيش and كامل. avoid their target. درونات. إيه. يرسل درونات علينا. ين آلي. ول ول ول. They're لازم coming in. ترمي عليه، عطوه ترمي عليه، لك له دم، شوف له دم. ما يدمجني، ما هذا اللي خمن. دمج خفيف ايه. ول الله الله. Focus on where it glitters. كله هيتات. درونات. ولا ما شوف اشر لي حلو على التاشير. أوه. يمكن هون بيدمج double. ايه. ها حمى. Hold on. Keep shooting. ربي عصب. عصب عصب عصب، مو بالدمج. ما ضل شي دمه، شوف اترو. The carrier's engine has failed and can't be started. Bro. All soldiers cover the دي evacuation دي of دي our دي. passengers. ما مات او وصل. لا لا. Danger. أخطر. Avoid its beam attack. خطر، تجنبوا الهجوم الاشتباكي. ول ول. Monarch is in critical alert. okay. Activating وهسه مات؟ evacuation measures. مات، معقولة؟ السيارة. اجت طيارة ينقذها. هي في موقعها، نحن بحاجة الى اخلاء الان. ولازم ولازم- تطلعوا. هي. وش بكيسي. Is everyone okay? هل الجميع بخير؟ Onto your seats. لم نخرج من الغابات بعد. ها مو غابة، هذا بحيرة. اوه. What? Wait. Is it gonna fire a beam راح at us? يضرب علينا. اوه انقذنا جودزيلا. اجت الفزعه. جودزيلا اجا. It's Godzilla. هذا ميجازيلا ضد الجودزيلا. ايه wow، هذا الالي وهذا الحقيقي يعني. اوه الكونغ. اوه كونغ اجا. لا اجا كمان. انقذونا ها. We're still alive. هلا هلا هلا، الكونغ انقذنا بالضبط امين. هو بترجم عربي. Godzilla Eh? and Kong saved us. شوف. Are they drawn by that colossal heap of metal? انقذوا حياتنا اثنيناتهم. Those drones ولك هدول لازم تقتلهم. اوه اقتل اقتل اقتل. are gathering. طائرات الدرون. انت عم تساعدهم صح؟ ايه. ايه. That's how you do it. اي يلا. اي اقتلها، اتركتها كل الطائرات هذول. شوف دمه، شوف دمه فوق. ويلي. اوه هذا مستحيل يموت. لا ضربه. اجت الفزعه. اريد اشوف المعركه. Guys, even though it's dangerous, let's talk real quick. هدول يا اخي. Just that this is an هذه فرصة العمر هلا يقول لك. جودزيلا Shouldn't شلونك؟ I stick close to كلها one headshot ات last stand? مثل الام. حلوة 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 حلوة، الدم عم ينقص. والهليكوبتر هذيك سجله ولا لا؟ هو قام يطلع. صواريخ. الغوريلات مع اوه هدول مع قاعد. عصر ها. وقعت اترو او لا. اوه دخنت دخنت. اويلي. الا شوي. والله هذا شوفير مثل امير. Hey, you okay? هل انت بخير؟ نعم انا بخير. This aircraft is one of its kind. بس دخلنا الطيارة يابا. Who came up حطوا هدول هدول اسف درونات. وين؟ with drones incoming? ضربت أوه، امين عيقوون هذولا. اي دمجون. جيش هذا درونات. دمي تحت. headshot ات روح. إيه. الاف ال headshot ات. صعبة ال aim، كلش صعبة كلش. إيه. صح. بس وين ما ترمي head تاك. اي. إيه. Be careful. شوف هدول الدرونات هدول هذول هو عم هذول هذول يرسلهم. المشكلة إيه. Kong saved هو us عم again. يرسلهم. اصلا ما ضل شيء رح يموت. Hope that he's all right. يلا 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 يلا. عصب عصب. بعد دمه بعد دمه. هات جدك. وين الحركة؟ wow wow امين شوف، شوف، الجودزيلا مع علقه. الجودزيلامي. وعلقوا علقوا. نار مع هاي اترو انفخ انفخ. Into the body of Mechagodzilla. معودين؟ The spot that emits the red beam. اضرب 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 اضرب. ماكو. ما هم بلا. headshot شوف اويلي. ال slow motion. wow wow wow. الله ها ظهره. ايه. شنو تحط له ظهره يعني؟ ايه. Now's the time. Fire. وبعد الاحمر امي. wow. ايه. لازم اساعده لازم اساعده. كفو. جودزيلا قوة. headshot. جودزيلا قوة. ايه ايه ايه. اعطاني اشاره. فرشي اسنانه. wow. Mechagodzilla. لا يا ربي. ضاج؟ اجا الغالي. اجا الغوريلا. اوف لا يا باطل. wow. عيب على صديقي. انت قلت له تعال اقول لك. هذا ايش قد حيجي حيقوى اكثر. ضرب صواريخ. wow. لا تقولي راح يضربها. اوه اي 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 اي. عصب. اي لا، لا، ضرب الكف. يا ملاكم. باطل. لا راح يقلعن يقول. لا خليني لا اطلع. لا لا لا. اجت الفزعه. بعد عنه لك. ولك هذا السيف. wow. مسكها كمان من شو. ركبتها. كفو كفو إيه، عاش. جودزيلا. عاش نزل على طاقة. واحد يا. ايدي راح خلاص. راسه. ضربة القاضية. راسه. خلاص. والله استلموه. كفو. استلموه. كفو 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 بالشباب. وهذاك هرب. راح هرب هذاك هو إيه. امين. هم اعداء، هم بالاساس اعداء صح؟ ايه صح. مش او عارف. علي يعني راح ارجع لك بسنة الجاي. ها. All right, guys. It's time to leave. يا رفاق. That was هذا وقت totally a المغادرة. peaceful observation and track. كينج كونغ هو ساعد الجودزيلا. I hope that the info we collected is useful. Otherwise, sacrificing the ship. كل واحد خسارة راح كبيرة. لبيته. What a loss. wow خلينا نشوف شو بعد شكو. هدية، جائزة، قصة، شي ماكو. اخذت نقط عني. لحد هنا 1000 okay 12,000 تحصل على باراشوت مؤقتة. صح. بس okay. حصل هذا وباراشوت مؤقتة. لا دخلت مرة ثانية انت. خلينا نشوف. نجمع نقط. انت لازم ال damage اترو عرفت شلون؟ ايه حبايبنا الطيبين. اكتبوا لنا ارائكم عن هذا ال mode. اللي يحب يجمع باراشوت مؤقت ومعه فجي واكو عملات واكو اشياء مؤقته، يدخل ال game مرة مرتين ويحاول يضرب headshot ات، هو بالجسم headshot ات نفس الشيء. حاولوا تجمعوا نقط تاخذوا لكم هالجوائز، وحلوه كانت والله، لقطات مثل سينمائية معركة اسطوريه، إيه. كلش حلوه. فحبايبنا طيبين، اكتبوا لنا ارائكم بالتعاليق عن هذه المواجهة الاخيره، واتمنى اذا حبيت تدخلون ال like، واشوفكم في فيديو جاي. مع السلامه.